تعقلوا على ذاك الصحفي التونسي اللي صرح باللي انه الاناره مقطوعة في الملعب الاولمبي؟ رسميا السيد صيفطوه في حاله، هادشي ما فيهش اللعب. سأل المغرب، صيفطوا ليه رساله، صيفطوا الزمر لبلادو. القناة ديال الحوار التونسية كتعتذر، قالت لهم سمحوا لينا، هاد السيد هذا غلط. مراسل يا حسرة، خصو يجيب لنا يصيفط لنا داكشي، يكون داكشي اللي كاين، ولكن غلط وتبعناه، صيفطوه لينا نأدبوه. المغرب دابا راه ما كتزقلش، يعني اي واحد كيسيء ليها ولا قال شي حاجة، اصلا المغرب ما تخليش لك شي حاجة اللي غتدوي عليها. عندنا مشكل غير مع التوانسة والجزائريين، راه déjà مشى جزائري. علاش المصريين ما تيدويش؟ لا، المصريين اصلا ما كيفهموها، عارفين، هما اصلا كيمدحونا ديما، تيقولوا شوفوا الناس فين وصلوا، شوفوا، يعني ديما كيهضروا علينا في البلاطوات، باغيين يوليو بحالنا، فهمتي؟ ما يقدروش يقولوا شي حاجة ماشي هي هذيك. وعلاش الاوروبيين وعلاش افارقه، الصحفيين الافارقة راه ما تسمعش عليهم، فهمتي؟ ولكن السيد دابا راه صيفطوه وقال لك راه بحال والو، السيد ما يبقاش خدام مع ديك القناة ديالهم. دابا راه ما كاينش الضحك، قول شي حاجة زوينة ولا اسكت، صافي.